كيف أصبحت من علتك يا ابنة رسول الله؟ أصبحت بين كمد وكرب يا علي، وكيف حال ملبوس ضربها وأصبحت جميلها؟ لا تبكين يا عزيزة قلب أبيك. وكيف لا أبكي؟ فقد النبي وظلم الوصيين فتك الله حجابه من أصبحت إمامته على غير ما شرع الله في التنزيل وسمها النبي في التأويل. يا أبتاه، لا أعظم ظلمة مجالسك، فوا أسفاه عليك إلا أن أقدم عاجلا عليك وأذكر بفقد أخاك وحبيبك علي وولديك الحسن والحسين. اصبري يا بنت رسول الله، واعلمي أن شيوخ المدينة يسألونني أن أسألك إما أن تبكين أباك ليلا أو نهارا. يا أبا الحسن، ما أقل مكفي بينهم وما أقرب مغيبي من بين أظهرهم، فوالله لا أسكت ليلا ولا نهارا حتى ألحق بأبي رسول الله. افعلي ما بدا لك يا بنت رسول الله. يا علي، فإني أنشدك الله ألا يصلي على جنازتي ولا يقوم على قبري. نعم، ولكن لا ترهقي نفسك، فوالله لقد تفطر قلبي. لا حرم الله عليا منك يا ابنة العم. ألا ترين ما بك من الألم؟ يا أبا الحسن، إن هذا هو آخر أيامي معكم، كما أخبرني حبيبي رسول الله في منامي، وهممت لأصنع طعاما للحسنين لأغسل رأس زينب، فعسى أن أزيح عنهم شيء من الحزن. وأسفي عليك يا ابنة أخي وحبيبي، دعي فضة تقوم بذلك عنك. يا ابن العم، إنه قد نويت إلي نفسي، وإني لا أرى ما بي إلى أنني لاحقة بأبي، وأنا أريد أن أوصيك بأشياء في قلبي. أوصي بما أحببت يا بنت رسول الله. يا ابن العم، ما عدتني كاذبة ولا خائنة، ولا خالفتك منذ 10 سنين. معاذ الله، أنت أعلم بالله وأضر وأتقى وأكرم وأشد خوفا من الله من أن أوبخك لمخالفتي، وقد عز علي والله فقدك ومفارقتك. جزاك الله عني خير الجزاء. يا ابن العم، إذا أنا مت وتزوجت بعدي فاجعل لها يوما وليلة، ولأولادي يوما وليلة، فإنهما سيصبحان يتيمين منكسرين، فبالأمس فقدا جدهما، واليوم يفقدان أمهما، فالويل لأمة تضرهما وتقتلهما. أوصيك يا ابن العم أن تتخذ لي نعشا،
فقد رأيت الملائكة صوروا صورته، وأوصيك أن لا يشهد أحد جنازتي ممن ظلمني. ادفني ليلا واخفي قبري إذا هدأت العيون ونامت الأبصار، واجلس عند رأسي واكثر من تلاوة القرآن والدعاء، واصبر على فراقي كما صبرت على فراق أبي. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله لقد جلبت علي مصيبة رسول الله، مصيبة ما أفجعها وآلمها، وهزية لا خلف لها. أصبر حتى يحكم الله، وهو خير الحاكمين. السلام يا أولادي ويا أحبابي، اجلسوا ها هنا بقربي. ولدي حسن، ولدي حسين، ابنتي زينب، أم كلثوم، ادنوا مني جميعا. ما لي أراك تمضي في وجوه واحدة والآخر؟ نعم يا حبيبي يا حسن، أنا مشتاقة إلى رؤية وجوهكم يا أولادي. الله يا زهراء، إن أشم منك رائحة جدي رسول الله كأنك كنت بقربه. وإني أشم فيك رائحة أبيك أمير المؤمنين. يا ولدي يا حسين يا أولادي، أتريدون أن أصنع لكم طعام؟ لا يا أمي، إنك عليلة ولا نريد أن نتعبك، أنا أصنع عنك ذلك. نعم يا حبيبتي زينب، فإنك ستتحملين بعدي هم هذا البيت. ضميني إلى صدرك. تعالي يا حبيبتي. يا زينب، إذا كان يوم عاشوراء ورأيت الحسين وحيدا فريدا لم يصل له ولا والد، فشميه في صدره وقبليه في نخله. يا بني، خذي هذه الأكفان واحتفظي بها، فهذا كفن لأبيك أمير المؤمنين، وهذا كفن لي، وهذا كفن لأخيك الحسن، وهذا كفن لك يا ابنتي. لقد وزعت الأكفان كلها، لكن أين كفن أخي الحسين؟ إن أخيك الحسين سيقتل مظلوما شأنه، وستصحب الغلو عن صدره حتى تسمعين تكسر أضلاعه ويقطع رأسه أمام عينيك، وسيطاف به أماريك بين أمه، وكأني بك ونساء بيتك سأهل من أمد
亲。